بلاد اليوم الحصة السياسية واللي نحكيو فيها على آخر الأحداث وآخر المستجدات في موعد وحيد. البلاد اليوم أول من يعلم. أخبار البلاد، التحاليل، تغطية شاملة داخل تونس وخارجها، مراسلين من قلب الحدث. في البلاد اليوم تعرف اللي صار وأكثر. تحية لمستمعي الإذاعة الوطنية الكل. 12:05 اليوم على موجاتنا لبلاد اليوم نهار الجمعة 11 سبتمبر 2020. قدمها لكم عليا قادري، معايا الدكتور أيمن البوهانمي في التحليل والتعليق، تنسيق حصتنا سي سمير الفرشيشي، في الهندسة التقنية سي أنيس لوريمي، في الإخراج المرئي سي شاكر بن بلقاسم، وفي القاعة الفنية المركزية لسعد إشبيل. نذكر تنجموا تسمعونا على موجات الإذاعة الوطنية أو تشوفونا زادة عن الإذاعة المرئية على القمر الصناعي على بساعة اليوم، باش نتحدث عودة مدرسية بالأساس. في الجزء الأول من حصتنا الإجراءات الجديدة نفهموا أكثر. السيد وزير التربية كان عقد منذ قليل ندوة صحفية أهم ما جاء فيها، ثم سنتحدث عن القطاع الخاص. ما هي الضمانات المتوفرة للولي وقت اللي يحط ولده في مؤسسة تعليمية خاصة؟ هل باش يعمل أيضا بنظام الأفواج أم لا؟ الخدمات الأخرى اللي يقدمها القطاع الخاص سواء النقل أو المطعم أو أنه يقعد يراجع دروسه، يقرأ المراجعة متاعه في المؤسسات الخاصة، ما مدى احترام والتزام المؤسسات هذه بالبروتوكولات الصحية. في الجزء الثاني من حصتنا وكلامنا في السياسة باش يكون اليوم مع عضو مجلس نواب الشعب عن حزب حركة النهضة سي ناجي جمل، نذكروا اللي هو عضو من المجلس الوطني التأسيسي، وهذه ثالث دورة بالنسبة للسلطة التشريعية، دورة في المجلس الوطني التأسيسي ثم دورتين في مجلس النواب. مسار الانتقال الديمقراطي من منظور تشريعي في بلادنا في نحن وشنو عملنا، دور أيضا التونسيين في الخارج في التنمية في بلادنا، وهو نائب عن دائرة فرنسا 2. هذه أهم مواضيعنا اللي باش نتحدث فيها اليوم تباعا حتى الساعة 1 بعد الظهر. البداية وكما تعودنا دائما مع الدكتور أيمن بوهانمي وافتتاحية اليوم. مجرد رأي مع أيمن بوغاني. كان الأسبوع الفارط فرصة للنقاش حول العودة المدرسية، لأنه في تونس بلاد المستحيل ماهوش تونسي. العودة المدرسية فعلا هي موضوع للنقاش، بل أنه حسب الكثيرين هي مسألة قابلة للنقاش، هذا رغم الانقطاع المدرسي اللي حصل على مناول واللي استمر تقريبا إلى حد أكثر من 6 أشهر الآن. هذا رغم الوعود المختلفة، وهو ما يثبت أنه في تونس يبدو أنه الخوف من الكورونا نسانا خوف من خطر آخر وهو الجهل. بعد النقاشات والاحتجاجات والإحراجات قبلوا جميع الأطراف وخاصة الأطراف الاجتماعية مبدأ العودة المدرسية وفق تاريخها العادي الرسمي 15 سبتمبر، وهو ما يعني إخلاف وعد سابق بالعودة المبكرة اللي كانت المفروض تكون نهار 1 سبتمبر بحكم ضرورة تدارك شيء مما فات في العام الفارط، وهو ما يأكد، وهي الخلاصة الأولى، أنه إخلاف الوعود ماهوش اختصاص الأحزاب السياسية والحكومات فقط. العودة ستأتي ولكن وفق شروط صعبة جدا نسميها البروتوكول الصحي. يبدو أنه فيه عناصر ستكون تعجيزية وصعبة على الأقل التطبيق على المستوى العملي، وفيه مسائل لا تراعي مصلحة الأطفال ولا تراعي ظروف العائلات، ومن بينها الأفواج، منظومة الأفواج ومنظومة التدريس يوم بيوم. زيادة على ذلك إمكانية إيقاف الدروس وإمكانية إغلاق الفصول وإغلاق المدارس. تقال هذه الجملة ولكن في صيغة المؤقت، وسنرى. إذا كان نواصلوا، إذا كان نطبقوا هذا البروتوكول، ربما التعليم في تونس سيتحول إلى منطق السلعة الرفاه، البرودوي دو لوكس، رغم أنه طبعا مشهور التعليم العمومي على الأقل بضعف مردوديته وسوء أداء. برودوي دو لوكس لماذا؟ كيف تشتغل وما هو المنطق الذي تشتغل وفق هذه السلعة؟
هذه السلعة لا تستجيب إلى حاجات ضرورية موضوعية، بل إنها تستجيب عادة لحاجات ذاتية متصاعدة وتزداد صرامة بقدر قدرة الدافع على الدفع. بمعنى أنه لا تستجيب لحاجة عادية، تستجيب لحاجات خاصة، وبقد ما يكون الإنسان قادر على الدفع بقد ما يكون قادر على أنه يطالب بالمزيد. المشكلة أنه اللي يعرض هذه السلعة مضطر في لحظة من اللحظات لأنه يقف في مستوى معين، لأنه إذا يستجيب لكل الطلبات ويمشي لبعيد في الاستجابة لذاتيات الحرفاء باش يبعد على متوسط المستهلك. وصحيح هو ينجم يمشي نحو مستهلكين استثنائيين ربما عندهم قدرة على الدفع، ولكن قد ما يتقدم قد ما ينقص حرفائه، وربما تندر حرفائه إلى حد الغياب، وبالتالي ينهار نموذجه الاقتصادي. في ظل البروتوكول المقترح وصرامته وصعوبته وضعف إمكانيات المدارس على تحقيقه، ربما المدرسة التونسية ستذهب نحو هذه الوجهة، ولكن مع فرق بالطبع. الفرق أنه مش الحرفاء هم اللي باش يختفيوا، المدرسة نفسها والسنة الدراسية نفسها هي اللي مهدة بالانهيار كما انهارت السنة الدراسية عمناول رغم إنكار هذا الانهيار. الحقيقة هناك مثال فرنسي مشهور يقول le mieux est l'ennemi du bien، بمعنى أن الرغبة الدائمة في الذهاب نحو الأفضل ونحو المثالي قد يكون أقصر وسيلة لتدمير المعقول والممكن. والحقيقة الخطر اللي نواجهوه قد يكون في الوباء، ولكن لا يقل عنه خطورة استسهال انهيار السنوات الدراسية، لأنه الكورونا خطيرة ولكن بالضرورة الجهل أخطر منها. الكورونا خطيرة والجهل أخطر. كان هذا مجرد رأي مع الدكتور أيمن بوهانمي، ونمر مباشرة للبلاد في عناوين. البلاد في عناوين. البلاد اليوم. إذا ننطلقوا منين وقفنا في الافتتاحية متاع اليوم. مجرد رأي مع الدكتور أيمن بوهانمي. الكورونا خطيرة ولكن الجهل أخطر. أعلن اليوم وزير التربية فتحي السلاوتي في ندوة صحفية أن الوزارة وفرت كل وسائل الحماية والسلامة الصحية للتلامذة والإطار التربوي. أكثر من 200 ألف تلميذ باش يرجعوا للعودة مدرسية في ظروف استثنائية وفي تواريخ بنظام دراسة استثنائي. أكد السيد الوزير أن الوزارة استعدت للتوقي من الفيروس هدايا، وفرت 160 ألف كمامة ذات الاستعمال الواحد، 80 ألف كمامة ذات استعمال متعدد، 3300 لتر من السائل المعقم، 4000 جهاز قيس حرارة، إلى جانب مخزون احتياطي من وسائل الحماية هدايا باش يتم توفيره لأبناء العائلات المعوزة. ونذكر زادة أنه في ساعة متأخرة أي من مساء أمس مداولات اللجنة العلمية العليا للحوار حول سيناريوهات العودة المدرسية، واللي هي فيها الكتاب العامين لنقابات التربية ووزارة الإشراف، أقرت موعد 14 سبتمبر لعودة الإطار التربوي و15 سبتمبر لتلامذة، فما عودة تدريجية، وفما زاد مبدأ تقسيم الأقسام إلى فوجين وإدخال تعديلات على العطل. يعني العطل الكل باش يتمتعوا تلامذة بنصف العطلة، يعني عطلة اللي كانت بأسبوع باش تولي ب3 أيام، واللي كانت بزوز أسابيع باش تولي بأسبوع واحد بركة. في نهاية الثلاثية الأولى باش تكون عطلة بأسبوع بداية من 24 ديسمبر، وأيضا عطلة الربيع باش تكون أسبوع واحد بداية من 15 مارس. أما عطلة شهر نوفمبر وشهر فيفري باش تكون 3 أيام. هذا إن شاء الله إذا كان ربي يحيينا بخير واستمرت الدراسة على المنوال هذايا حتى للتواريخ هذايا، وما يصيرش تعديل في شهر ثنية. تفضل دكتور أيمن بوهاني. نبدأ بتحية لجميع المستمعين لأني دخلت مباشرة في الافتتاحية، فتحية لكم وتحية لجميع المستمعين. وإن شاء الله زاد ما يقعش تراجع على هالالتزام هذا كما تم التراجع على التزام 1 سبتمبر، لأنه ربما الأمور تمشي في الاتجاه السليم،
ومع هذا ما نحقوش الوعود اللي المفروض نتعهدوا بها. فخلينا نفترضوا أنه الأمور باش تمشي كما متوقعينها. مع الأسف نحن متوقعين يعني موضوعيا أنه المسألة الصحية باش تمشي من سيء إلى أسوأ. يعني هذا موضوعيا شنو نجم نتوقعوه تويك، والأرقام الأخيرة تثبت وتجربة كل البلدان تثبت يعني المنحى المضطرد لاسبي اكسبوننسيال متاع العدوى. الاضطراد هذا باش يعني انه كل يوم باش ترتفع ارقام العدوى، وبالضروره باش نسمعوا بارقام في المدرسه. نحب نسال سؤال واحد: لماذا الخوف من الكورونا في تونس ما يولي عنده بعد يكاد يكون هستيري إلا في مواجهة المدرسة؟ يعني التوانسة الصيف السنة أنا حسب حلمي ما تنازلوا على حد شيء، لا تنازلنا على حفلات الزفاف، لا تنازلنا على السياحة، ما تنازلنا على حد شيء. البحر والعروسات واللمات والخرجات. فلماذا يراد دائما أنه يكون ثم شك أن مستعدين نتنازلوا على المدرسة؟ هذا سؤال ونخلي الجواب للناس. ليه للتنازل على المدرسة والناس الكل ماذا بينا يعني لو كان أبنائنا هذا الشعار سهل يقرأوا على رواحهم ماذا بينا، لكن الشعار هذايا أنا نجم نقول لك أنه لو كان نطبقه من 2011 ما يتطبقش. أنا نأكد لك أنه نصف السنوات أو أكثر من 2011 لتوا هي سنوات بيضاء أو شبه بيضاء. هذا رأي متاعك دكتور أيمن بوهنمي، لكن هذا رأيي ما تفهمين. نعم. لكن كي يبدأ ثم عدد معين من الأيام الضائعة كل سنة، فنحن مضطرين أن نقيموا إلى أي مدى وقعنا مرتبطة مع بشعاراتنا. نعم، معادلة صعيبة بين الحق في التربية والتعليم وبين الحق في الصحة. هنا المسؤولية تلقى على عاتق وزارة الصحة في البروتوكولات الصحية، وزارة التربية في تأمين الحق الدستوري في التعليم. من القرارات اللي جات في مداولة اللجنة العليا للحوار حول سيناريوهات العودة المدرسية اللي كما قلنا تتكون من الكتاب العامين لنقابات التربية ووزارة الإشراف، إقرار مبدأ تفريع تلاميذ القسم إلى فوجين وتعميم التقسيم هدايا مهما كان عدد تلاميذ الفصل. نعرفوا اللي عندنا مدارس ما فيهاش كثافة كبيرة في تلامذة على عكس مدارس أخرى، ساعات نلقاو 15 و20 تلميذ فقط، وأحيانا أقل برشا في بعض المدارس داخل الجمهورية. لهنا حتى القسم اللي فيه 12 تلميذ أو 15 تلميذ فقط، يعني أقل من الرقم 18، باش يتم تفريعه إلى فوجين تعميما لمبدأ تكافؤ الفرص، رغم اللي 18 تلميذ في القسم ينجم يضمن التباعد الاجتماعي. هنا موضوع آخر أيمن وتساؤل آخر الوزارة اليوم ما عطاتناش عليه الإجابة فيما يخص التعليم الخاص. نعرفوا أنه صحيح الغالبية هي مؤسسات تعليمية عمومية، ولكن في السنوات الأخيرة قاعد يرتفع عدد مؤسسات التعليم الخاص. نعرفوا اللي هي تشمل 4 قطاعات اللي هي رياض الأطفال، وأيضا اللي يقرأوا في السنة التحضيرية في رياض الأطفال. نعرفوا أنه تهم التعليم الأساسي بزوز مراحل متاعه الابتدائي والإعدادي، تهم أيضا التعليم الثانوي، وتهم مراكز التكوين المهني اللي زاد عندهم عودة مدرسية، وهما زادا لازمهم يحترموا البروتوكولات الصحية. باش نعرفوا شنو حذر القطاع الخاص وشنو تعليقه على الإجراءات هذه على الجديد، هل أبدى رايه، هل شاورته سلطة الإشراف ولا لا، وكيفاش باش يتم احترام البروتوكولات الصحية ويتم احترام العقد اللي يربطوا بينه وبين التلميذ أو المتكون من خلال الوالي متاعه من ناحية في تقديم خدمات واحترام الشروط الصحية. هذاك علاش يحضر معنا اليوم سي لطفي حمدي، نائب رئيس الاتحاد التونسي لأصحاب المؤسسات الخاصة للتربية والتعليم والتكوين المهني عبر الهاتف. مرحبا بك سي لطفي. مرحبا بك ومرحبا بمستمعي الإذاعة. أكيد أنت على اطلاع بما أعلن عليه السيد وزير التربية وما أقرته اللجنة العليا للحوار حول سيناريوهات العودة المدرسية اللي في ساعة متأخرة من مساء البارحة كانوا أعطوا مختلف التوصيات للوزارة واللي أقرها اليوم السيد وزير التربية. بالنسبة لكم كمؤسسات تعليم خاص في 4 قطاعات كما
كنا نقولوا هل تم تشريككم في سيناريوهات العودة المدرسية؟ اولا شكرا سيدتي على استدعائنا وتشريكنا في الحوار من خلال الاذاعه. انه اريد ان اقول هنا اتحاد اصحاب المؤسسات الخاصه للتربيه والتعليم والتكوين لم يقع تشريكه في المشاورات او مع اللجنه العلميه، ولم ما شاركوناش في حتى في المداولات نتاعهم ولا في وجود الحلول، لانه نحن شريحه من المجتمع. اليوم عندنا اكثر من 200 الف تلميذ في القطاع الابتدائي والاعدادي والثانوي. اذا كان نقولوا 200 الف معناها اكثر من 150 الف عائله تونسيه. زياده على الخدمات المعرفيه ونتائجنا الواضحه والتميز ونحن نطمح للتميز ولا غير التميز. زياده على ذلك المعرفي انه نحن عندنا خدمات اخرى للعائلات اللي هي التجت واختارت ان يكونوا اطفالها وابنائها في التعليم الخاص، لانها اولا معرفي ممتاز جدا، وثانيا الخدمات الجانبيه اللي هي مثل المطعم والنقل والحضانه، لانه هناك موظفين وكثير من الاطارات في الدوله وكثير من الاطارات في المجتمع التونسي. الشريحه هذه لم يقع لها اي حساب في برنامج الوزاره. لماذا؟ انا اليوم احنا في بلاد ديمقراطيه في تونس. هل 150 الف عائله هذه في حد ذاتها الوليه ثم وقعش تشريكهم في اعطاء نظرهم؟ هل 150 الف عائله اختاروا باش يصرفوا باش يمولوا التعليم نتاع اولادهم؟ احنا اليوم كمؤسسات تعليم خاصه عندنا في الديتيباس، معناها الاتحاد نتاعنا ديتيباس، عندنا اكثر من 800 منخرط على 1000 مؤسسه في 3 قطاعات. نعم. المؤسسات بتاعنا الكل ناكد لك اختي احنا باتصال، مش معناها مشارك مباشره ولا حاجه ولا على اطلاع، احنا يوميا في اتصال مع زملائنا في الجهات، ومن بدايه شهر جوان او من شهر ماي. لطفي، القرارات اللي اعلنت عليها وزاره التربيه هل هي تخص فقط المنظومه العموميه والا تطبق عليكم ايضا كقطاع خاص؟ انا لا اتمنى ان تطبق علينا، واحنا نتمنى ان السيد الوزير يخصنا يعملنا تفصيل، لانه حتى للحظه هذه حتى لليوم ما فماش استثناء لمؤسسات القطاع الخاص حتى ولو كان عدد التلامذه في القسم اقل من 18 تلميذ. طبعا لانه احنا نخدموا على قاعده باينه، ما دام عندنا كراسه شروط سيدتي، كراسه الشروط اللي التزمنا بها من الاول، يكون عندك قاعات اكثر من 42 متر مربع، وعندك سقف اعلى، اقصى سقف عندك هو 25 تلميذ معناها في القسم لا اكثر. هذه اوبليغاتوار قانونيا، معناها سي لطفي تلامذتكم باش يقراو كل يوم والا نهار بعد نهار. نعرفوا انتم محترمين كره الشروط وما خذيتوا ترخيصكم كان تستجيبوا للشروط الكل. نحن ماشيين في الطريق نتاع نقراو كل يوم، لانه نتمنى انه السيد الوزير يستجيب لنا وما يعطيناش، ما يخرجناش غدوه بقرار او بتحدي حرماننا. انا مش نستعملوا حقنا، لانه احنا اليوم قضاءاتنا والحزم والانضباط ورعايه واهتمام كل اصحاب المؤسسات الخاصه، خاصه باحترام البروتوكول الصحي واليات الوقايه، بديناها من بدايه اخر ماي سيدتي. انا نتمنى انه السيد الوزير بطريقه ديمقراطيه يراعينا احنا ظروفنا، لانه اذا كان احنا عندي 20 تلميذ في 42 متر معناها التباعد الجسدي موجود. طيب كان عملت انا البروتوكول الصحي سي لطفي، اذا كانوا انتم عندكم التباعد محترمينه والبروتوكول الصحي محترمينه، هل قرارات وزاره التربيه قانونا تسري عليكم والا لا؟ والله هي قبل النقاش، انا لا اريد ان ادخل في صدام مع الولي نهار 15 سبتمبر باش يجيب ولده في مؤسساتكم كل يوم، ونعرفوا ان انتم عندكم خدمات اخرى مع التعليم مثل خدمات النقل والمطعم اللي بعض المؤسسات الخاصه ايضا تقدمها للتلامذه اللي اموها. هل باش تكون خدمات يوميه والا التوا المساله بالنسبه لكم كاصحاب مؤسسات خاصه، مؤسسات تربويه وتعليميه في القطاعات الاربعه، التكوين المهني، التعليم الثانوي، التعليم الاعدادي، سواء كان الابتدائي وايضا الاعدادي، وبالنسبه لمحاضن ورياض الاطفال، بالنسبه لكم البروتوكول الصحي محترمينه والوزاره الطالب بالعمل بنظام الافواج، نهار 15 ما عادش برشا غدوه في الايام، كيفاش باش يقراو الوليدات؟ لو كانوا قاع تشريكنا يا مدام راهي الوزاره ما تخرجش بقرار قطعي. باهي، الوزاره ما شاركتكمش، فشنو الحل قدامكم؟ احنا ناخذ قراراتنا، احنا نعم. مش زوز ولا ثلاثه مسؤولين، احنا اكثر من 800 مؤسسه تربويه في البلاد التونسيه، وعندنا نعم. مكتب تنفيذي من زملاء تكردوا، ثم رئيس وثم نواب الرئيس واعضاء، اما نعم. كنا الزملاء نتعاملوا مع بعض وناخذ قرارنا مع بعض. الى حد هذه اللحظه يا مدام نحن نتعامل مع ما تقوله الوزاره.
اليوم ثم كونتراديكسيون كبيره، ما قراوناش حسابنا، احنا ناس اصرفنا، استثمرنا، عملنا احتياطاتنا. والولي زاد خلصكم باش ولدوا يقرا عام كامل. يلزم الولي اليوم انا نستجيب لطلبات الولي اللي اختار باش يصرف على ولده. ومن نطاق ديمقراطيه في العموميه، في المنظومه العموميه الدوله تصرف، الولي ما يصرفش على ولده يا مدام، مش معناها ما يصرفش على ولده معناها ما يقراش. يلزم يقرا في ظروف صحيه، وقت اللي هو القسم في العمومي كان فيه 35 مجبور باش يقسموا على دو جروب. انا عندي كل قسم في كل قاعه يا مدام، ما عنديش زوز اقسام في قاعه، في العمومي غالبا زوز اقسام في قاعه واحده. في انتظار تفاعل وزاره الاشراف ووزاره التربيه مع المقترحات هذه. شكرا لك سي لطفي حمدي، نائب رئيس الاتحاد التونسي لاصحاب المؤسسات الخاصه للتربيه والتعليم والتكوين المهني. دكتور ايمن بوهانمي، ما زالت الحكايه ما هيش واضحه بين الولي اللي اختار انه يحط ولده في القطاع الخاص باش يضمن له جمله من الخدمات، مش فقط التربيه والتعليم فقط، بل النقل، ممكن الاكل، الجارج يقعد غادي في المؤسسه التربويه، وبين الوزاره اللي قالت التعليم بنظام الافواج مهما كان عدد التلاميذ الفصل، وذلك ضمانا لتكافؤ الفرص. هل في البداية فما تكافؤ فرص بين القطاع العام والقطاع الخاص؟ هو أنا حسب ما فهمت أنه حتى في القطاع العام، القطاع العمومي، كي يبدأ ثم قسم فيه أقل من 18 وبطبيعته يحترم التباعد الجسدي، ظروفه تحترم التباعد الجسدي، باش يقع تقسيمهم أيضا. هذا نسميه هنا نحن ضحية الشعارات القاتلة. شعار التكافؤ في الفرص هو شعار ممتاز، لكن إذا كان ما ناخذوش بحذر وما ناخذوش في حدود المعقول يصبح شعار تدميري، وهذا اللي نحن فيه. هل من المعقول أنه تحت هذا الشعار نقتل تقريبا نصف، على الأقل في أحسن الأحوال نصف البرنامج باش يتم التخلي عليه. اوكي، اذا كان الصحه تستجيب، مش يعني اذا كان شروط الصحه تفرض هذا لا باس، ولكن اذا كان ما ثماش الشروط هذايا، هل انه نجيبوا شرط اضافي تحت شعار التكافؤ في الفرص؟ يعني نحن الان بكل بساطه قاعدين نلوجوا على الافضل وندزوا في الشعارات نتاعنا الاقصى حدها، حتى اللي نجموا ننقذوه ماناش باش ننقذوه. حتى الطفل، على خاطر خليني نقول لك شكون اللي شنو هي المدرسه اللي تتوفر فيها اقسام فيها اقل من 18؟ نحكي على المدرسه العموميه، انا مش نحكي على المدرسه الخاصه. نعم. هي عاده المدارس تكون في ما هيش مطلوبه برشا، يعني دي زون ديفيسيل في مناطق صعبه، والا مدارس داخليه نائيه. يعني هذه اللي المفروض انها تكون فرصه ربما لها اذا كان ثم تدارك، باش يكون تمييز ايجابي للتلاميذ نتاعها. تمييز ايجابي لا نحن نقول لا في اطار التكافؤ في الفرص يلزم حتى هذوكم نوليو 18 ردوهم 9 و16 ردوهم 8. راهو ثم حدود لكل شيء وثم حدود الامكانياتنا، وراهو كما قلت قبيلك في المداخله لو ميو اي لانمي دو بيان. يعني بقد ما نطالبوا بالافضل وبقد ما نسعى لتحقيق المثل قد ما نبعد عليه، وان شاء الله ربي معنا. يعطيك صحة. كان هذايا تعليق الدكتور أيمن بوهانمي. نمر مباشرة لكلام في السياسة. كلام في السياسة. باش ننطلقوا منين وقفنا وباش نرجع مع ضيوفنا في كلام في السياسة للحديث أيضا عن العودة المدرسية، وإلى جانب الدكتور أيمن بوهانمي نرحب بالنائب عن مجلس نواب الشعب عن كتلة حركة النهضة سي ناجي جمل. مرحبا بك سي ناجي. مرحبا بك ومستمعي الإذاعة الوطنية. سي ناجي جمل هو رئيس قائمة حركة النهضة في فرنسا 2، موجود للدورة النيابية الثانية على التوالي بعد ديسمبر 2014 إلى نوفمبر 2019، موجود في الدورة الحالية. قبلها كان عضو مجلس نواب الشعب. في المجلس تعدى بعديد اللجان، لجنة النظام الداخلي والحصانة والقوانين البرلمانية من نوفمبر 2017 إلى نوفمبر 2019، لجنة شؤون التونسيين بالخارج في
بين سنة 2018 و2019 اللجنة الخاصة للنظام الداخلي، أيضا من ديسمبر 2014 إلى ديسمبر 2015 لجنة التشريع العام من مارس 2015 إلى مارس 2016، وكان أيضا عضو بمكتب المجلس، متحصل على شهادة البكالوريا في طولون 1988، عنده الأستاذية في الحضارة بجامعة الأنوار بليون وشهادة الدكتوراه في التاريخ، وهو مدير مدرسة خاصة بليون وعضو كما قلنا بالمجلس الوطني التأسيسي عن قائمة حركة النهضة بدايرة فرنسا 2. مرحبا بك دكتور ناجي جمال. وبيك سيدي. إذن ننطلقوا قبل ما نحكيو في السياسة نحكيو أيضا عن الشأن التربوي، وأنت من الأسرة التربوية الموسعة وعندك علاقة هامة بالمنظومة التربوية. العودة المدرسية كما أقرتها وزارة التربية، شنو تعليقك على القرارات هذه وعلى الضبابية في بعض النقاط اللي ما زالت عند الولي اللي ما هوش فاهم بالكدا وقتاش المدرسة تكون في كونفينمون، وقتاش ولده يمشي يقرأ، شنو الخطر اللي نجم يتهدد ولده خصوصا اللي عمره أقل من 12 سنة ماهوش باش يلبس الكمامة. فشنو تعليقك كسلطة تشريعية؟ أولا للتدقيق، أنا كنت مديرا لمعهد خاص في فرنسا، ولكن غادرته من أكتوبر 2011، وبالتالي لا يحق لي الآن كعضو في مجلس نواب الشعب أو في مجلس التأسيسي أن تكون لي مهنة أخرى خاصة مع الدولة أو غير. نعم. بالنسبة للعودة المدرسية لهذه السنة، ولا شك هي في ظروف عجيبة وغريبة تقريبا لأول مرة يشهدها العالم، وأساسا تشهدها تونس. تحاول الحكومة في تقديري، وأنا تبعت جزء من حواركم السابق سواء كان مع السادة المسؤولين مباشرة على مثل هذه المؤسسات الخاصة والعامة أو المتابعين كالدكتور أيمن وأنت مثال، فهي ظروف خاصة تحاول كما قلت فيها الحكومة أن تتأقلم لتحقيق هدفين: أنه ضمان صحة أبنائنا، وفي نفس الوقت أن تضمن لهم ما استطاعت تكوين علمي يحتاجونه، وهذا حق. والمعادلة بين الأمرين ليست سهلة، لأنه لا تجارب سابقة لا لنا ولا لغيرنا في هذا، وبالتالي ارتأت لجنة الصحة وقدمت المقترح للسيد الوزير، وافق عليه مشكورا، ونرجو المهم هو التطبيق، أن نحقق الهدفين المرجوين، هو أن نضمن كما قلت صحة أبنائنا وصحة الإطار التربوي سواء كان أساتذة معلمين أو في الإدارة، وفي نفس الوقت أن يأخذوا ولو حظ. نحن نضحي بجزء من التكوين العلمي للتلامذة من أجل صحتهم، وهذا في تقديري مقصد مهم. ربي يوفقنا إن شاء الله ونتجاوزوها سواء كان على مستوى التلامذة، ولكن هذا الوباء عافانا وعافاكم الله هو يصيب كل العالم، وإحنا في تونس في هذه الموجة الثانية والأعداد تتتالى. ربي يحفظنا. ربي يحفظ تونس. الحق في التربية حق دستوري، والحق في الصحة أيضا حق دستوري. كيفاش نجم نوفقوا بين مختلف الحقوق الدستورية؟ وحديثنا عن الدستور، دستور البلاد اللي أقره المجلس الوطني التأسيسي، وسيت كنت من المؤسسين للدستور الحالي، هل ما زال يستجيب لمتطلبات الساعة والساحة السياسية الراهنة؟ لا شك، بالنسبة لي قناعتي ما زال هذا الدستور يستجيب، ولا ينبغي أن يخفى عنا أنه بعض فصول الدستور وبعض مجالات أبواب الدستور لم تفعل بعد، مثل السلطة المحلية لم نفعل الباب السابع إلا جزئين، الباب السابع إلى غيره. حتى في النظام السياسي الذي تحدث وخاض فيه الكثيرون في بعض الثغرات، فيه ثغرات ولا شك، ولكن في تقديري هو ما زال قادر على الاستجابة لمتطلبات الساحة السياسية وللتغيرات. ولكن إن ارتأينا في يوم ما بعد عام بعد 10 بعد 20 سنة أن نغير هذا الدستور خاصة في باب النظام السياسي إلى نظام آخر فيمكن، ولكن قبل ذلك الأهم هو لا استحالة للتغيير الدستور قبل إرساء المحكمة الدستورية. وأنا أستغرب من بعض الذين يخوضون في هذه المسألة. لا يمكن أن نغير أي فصل من الدستور إلا بعد إرسال المحكمة الدستورية، وبالتالي ينبغي أن ينصب
جهد الجميع، سواء كان في مجلس نواب الشعب، سواء كان في المجلس الأعلى للقضاء وبعد السيد رئيس الجمهورية، بل وكافة المجتمع والقوى المتحركة فيه، أن تدفع من أجل إرسال المحكمة الدستورية، وبعده سنرى إن كانت هناك ضرورة لتغيير نظامنا السياسي أو لتغيير بعض الفصول في الدستور، ولكن حتما فيه نقائص تحتاج وثغرات تحتاج إلى تدارك. هل ضرورة تركيز المحكمة الدستورية خصوصا بالأغلبية المعززة اللي يطلبها القانون للمصادقة على أعضائه هو اللي خلى التحالفات جديدة اللي راهو فيها توا في مجلس نواب الشعب، يعني تحالفات ما كانتش منتظرة من الناخب وقت اللي اعطى صوته لمختلف الكتل البرلمانية؟ أنا أولا من حيث المبدأ مع أي تحالف داخل المجلس ييسر المصادقة على أعضاء المحكمة الدستورية أو بقية الهيئات الدستورية، أو حتى في المصادقة على القوانين المستعجلة ولو كان قانونا عاديا يمكن أن يصادق عليه بالثلث. بالتالي هذا مبدئي. بالتالي التحالفات وأسباب هذه التحالفات والتغييرات في خريطة المجلس فهذه نتيجة للواقع السياسي ككل في تونس، في المشهد السياسي نتيجة لواقع وما أفرزته الانتخابات ونظام الاقتراع الذي اعتمدنا عنه. أملي وأنا شخصيا مقتنع بهذا وأبارك أي تحالف وأي تنسيق مع أي طرف سياسي، مع أي طرف سياسي من أجل مقصد. حتى ولو كانت رؤيته لتونس تختلف عن الرؤية متاعكم، حتى لو كان برنامجه الانتخابي اللي على أساسه توجد في المجلس يتناقض، مش يتكامل بل يتناقض مع مشروعكم، وهو كذلك، ولكن من أجل أهداف واضحة. ونلاحظ ما أخذ في الساحة الإعلامية مؤخرا كثير من الحديث هو الإعلان عن التحالف بين كتلتي قلب تونس وائتلاف الكرامة رغم التناقض الكبير بينهما، ولكن أعلنت الكتلتين أن هذا التحالف من أجل هدف أساسي: إرساء المحكمة الدستورية نعم. وتعديل القانون الانتخابي وبقية القوانين المهمة. هذا هدفهم ولا علاقة له بالبرنامج. صحيح البرنامج عنده علاقة بمضامين بعض القوانين، نعم، ولا شك، وهذا دأب المجلس منذ 2011 على النقاشات، وبعد اللجان فما لجنة توافقات بين الرؤساء الكتل من أجل ضمان أكبر عدد ممكن للمصادقة على القوانين. وبالتالي لا أرى أن هناك تناقضا كبيرا يمنع الكتل على اختلاف برامجها وعلى اختلاف مشاربها الفكرية والأيديولوجية من أن تتلاقى من أجل مصلحة، ولا أظن أن هناك من يشك في هذه المصلحة. لا يمكن أن نشنع كتلتي قلب تونس وائتلاف الكرامة لأنهما اقتربا من بعضهما من أجل إرسال المحكمة الدستورية. لا يمكن لعاقل إلا أن يبارك هذا الأمر. تعليقك دكتور أيمن بوهني؟ هو المشكلة أنه نحن في تونس نحطوا البرلمان في وضع مستحيل ونحطوا النواب في وضع مستحيل، وبعدين نستغربوا من تقلب مواقفهم وربما التناقضات اللي تحصل بين خطابهم وتحالفاتهم ربما وحتى أفعالهم. يعني مثلا ناخذ مثال المحكمة الدستورية اللي حكى عليها السيد النائب. كيف يعقل كيف يمكن لأي عاقل أن يفكر بالمنطق التالي؟ البرلمان اللي هو يمثل عموم الشعب، وفي الفصل الثاني يعبر الشعب عن إرادته عن طريق ممثليه، هكا ولا؟ نعم. ويمثل عموم الشعب بالمعنى الدقيق للكلمة، لأنه في تعددية. نعطيه تعيين 4 أعضاء من المحكمة الدستورية، ونطلب منه الثلثين، في حين أنه رئيس الجمهورية اللي هو شخص واحد وبالضرورة ما ينجمش يمثل الشعب الكل، لأنه ثم شكون صوت له ثم شكون ما صوتلوش، ياخذ عنده نفس العدد وهو يعين ما يشاء. يعني نحطوا البرلمان في وضع مستحيل ومن بعد نطالبوا بتغيير النظام الدستوري. ما هو يعني لابد أيضا من أنه وقت اللي تحب تحاسب مؤسسة يلزمك تحطها في وما ناش نقول هنا. وكنت نحب نحكي على الظروف اللي يخدم فيها البرلمان، نعرف السيد نائب مش يتحرج من الموضوع هذايا، ولكن أنا نعرف البرلمان التونسي كيفاش يخدم. نعرف أنه يخدم ميزانية اللي هي كانت تقريبا ميزانية برلمان نظام بن علي، اللي كان فيه البرلمان هو عبارة على شومبر دونجسترومون. يعني راهو إذا كان نحبوا الديمقراطية التونسية تنجح يلزمنا زادا نكونوا عادلين في
ومنصفين في التعامل مع مؤسساتنا ونحملها ما تحتمل في المعقولة. أنا راني ما نعرفش برشا ديمقراطيات اللي تفرض تعيين أعضاء محكمة عليا ولا أعضاء يعني هيئات دستورية بالأغلبية الموصوفة. عادة تكون بالأغلبية المطلقة، والمفروض أنه هي النظامنا التونسي يعطي صلاحيات للبرلمان، لازم أيضا يعطيه الفرصة ويعطيه الإمكانيات باش ينفذ الصلاحيات هذم، من غير ما ندخل أيضا في موضوع النظام الانتخابي اللي أشار له سيادة النائب. نعم، ولا شك متفق معك في هذا، ولكن نحن نعرف المجتمع التونسي والتقلبات والتشتت داخل المجتمع التونسي على الأقل في نخبته السياسية. وعامل آخر هو قلة، إذا كان ما نقولش عدم وجود ثقة بين مختلف الأطراف. لذلك ارتأينا أيام المجلس الوطني التأسيسي وثم بعد ترجمنا هذا في القوانين أن تكون الهيئات الدستورية بأغلبية معزة وهي ثلثين، وهي أغلبية كبيرة جدا. أملنا قلنا إذا ولو ضيعنا كثير من الوقت من أجل أن يتوافق أكبر عدد ممكن من ممثلي الشعب على اختيار هذه الهيئات الدستورية لأهميتها فيمكن ذلك. ولكن لما عجزنا قدم السيد رئيس الجمهورية الباجي قايد سبسي رحمه الله مبادرة تشريعية للتخفيض في الأغلبية المطلوبة. لم نستطع وقتها انتهاء منها، والآن هي مشروع قانون وأكملت اللجنة الأعمال فيه، وربما في الأسابيع القادمة سيعرض على المجلس نواب الشعب على الجلسة العامة. لو أقول لك أنا موقفي الشخصي مش حتى موقف كتلة النهضة، أنا ما زلت إلى الآن أفضل الأغلبية المعزة حتى تجد كل الأطراف نفسها وتساهم بطريقة ما من أجل اختيار أعضاء المحكمة الدستورية وبقية الهيئات الدستورية لأهميتها. وأرجو أن يلتقط الزملاء النواب والكتل هذه الفرصة من أجل التوافق في الجلسة القادمة بالنسبة لي لاختيار أعضاء المحكمة الدستورية قبل أن يضطر المجلس وتصبح بأغلبية 109 نغير القانون ونختار المحكمة الدستورية. أنا شخصيا لا أفضل أن نصل إلى هذه المرحلة، وأعول على ذكاء وفطنة ووطنية ومسؤولية مختلف الزملاء في كتل ولا غير منتمين من أجل التوافق القريب عن أعضاء المحكمة الدستورية وبقية الهيئات الدستورية. تعرفوا حتى هيئة الانتخابات لا قدر الله لو وقع أي طارئ فراغ حل المجلس أو فراغ في رئاسة الجمهورية لا قدر الله لغيرك ونضطر لإجراء انتخابات في ظرف أقصاه 3 أشهر. والحال أنه 4 أعضاء بما فيهم الرئيس مستقلين. يا سيد نائب، يعني حسب ما فهمت إذا كان تم التوافق مش باش يتم تغيير القانون. هو إلى الآن القانون وعلاش ما عملوش الزوز؟ يعني حتى إذا كان حصل التوافق يغير لأنه راهو سيأتينا يوم. لا هو ليس شرط دكتور أيمن، هو ليس شرط الدكتور أيمن، والقانون الآن وصل أمام مكتب المجلس، وعلى مكتب المجلس أن يبرمج جلسة عامة في الأيام والأسابيع القادمة. من النقاط الممكن اللي صعبت إرساء المحكمة الدستورية هو الترتيب متاع اختيار الأعضاء. يعني قبل ما يعين الرئيس ال4 قضاة اللي باش يكونوا أعضاء في المحكمة، ليس بالضرورة قضاة، المختصين في القانون أو أعضاء المحكمة الدستورية، وقبل ما يعين المجلس الأعلى للقضاء أيضا الممثلين متاعه لابد أن نمروا بمجلس النواب. ربما لو تنعكس الآية ويتوضحوا شكونهم الثمانية اللي باش يحطوا حتى النصاب يكون موجود، يعني تكون عندنا محكمة ناقصة أعضاء في انتظار أنه المجلس وقتها يلقى روحه مضطر للمصادقة. ما تراش أنه حتى ترتيب التعيين وترتيب الأفناش كيفاش باش يكونوا موجودين هذا أيضا ساهم في التوتر، لأنه كل طرف سياسي يقول لك أنا ماذا بيا نكون فاعل في ال4 هذوما، شكون يعرف شكون باش يتعين من بعد. السؤال هذا بعد إذنك سيد نائب، السؤال هذا يفترض أنه المجلس على القضاء باش يلقى سهولة في تعيين ال4 قضاة، وأنا ما نتوقعوش هذا. لا أدري الحقيقة. يوم كنا ندرس القانون، قانون المحكمة الدستورية الذي يلزمنا بالتتالي في اختيار المحكمة الدستورية للجهات الثلاث. أذكر جيدا، أنا كنت عضو في لجنة التشريع العام وذكرت به في وقت السي عباد الكافي الله يرحمه، كان رئيسا للجنة. فكرنا في أنه بالعكس
يبدأ السيد رئيس الجمهورية، لأنه الأيسر هو شخص واحد يعين. ولكن بعد نقاش ارتأينا في قراءة معينة أنه تركنا السيد رئيس الجمهورية الأخير حتى يتدارك الإخلالات أو الأخطاء التي يمكن أن تقع من مجلس نواب الشعب ومن مجلس الأعلى للقضاء. هذا إقرارا بأنه سلطة أعلى؟ وش كي سلطة أعلى؟ هو شخص بما واحد. أنه سيتدارك. لا، سيتدارك بما أنه هو شخص واحد شخص يختار واحد يعني هو 4. معرض أكثر الخطأ سيدنا إبراهيم. ممكن، ولكن التدارك لأنه تعرف مثال داخل المجلس الاختيار يخضع لعدة توازنات. نقول مثال، البعض يقول لابد من التناصف، فما حديث على هذا. نعم. ما يمكنش محكمة دستورية من 12 عضو ما فيهاش امرأة. البعض الآخر يقول لك لا، ربما تكون أغلبها قضاة وما يكونش فما أساتذة جامعيين. نعم. لأنه فما شر. فارتأينا في تلك الفترة على كل هو خيار أنه نبدأ بمجلس نواب الشعب وهو الأعسر في تقديري، ثم مجلس الأعلى للقضاء. صحيح من الدكتور أيمن تقول لن يجدوا سهولة، ولكن في كل الحالات نحسب أنه أيسر بتركيبته أيسر من مجلس نواب الشعب، لأن التشتت داخل مجلس نواب الشعب والخلفية السياسية للكتل وهي مخالفة للمجلس الأعلى للقضاء. وفي الأخير السيد رئيس الجمهورية ربما نعم. هو الأسرع في التعيين معنا باقي الأربعة الباقيين. من المواضيع أيضا المستعجلة اللي ينتظرها التونسي هو تغيير النظام الانتخابي والقانون الانتخابي اللي صايرة به الانتخابات، لأنه إذا كانت تتعاود الانتخابات بنفس القوانين وبنفس الطريقة وبنفس نظام الاقتراع الحالي ستصفر على مشهد مشابه لما عليه البرلمان التونسي توا، بما فيه من عدم استقرار وصعوبة التوافقات داخله. فكيفاش ترى ملامح القانون الانتخابي القادم، وشنو النقاط اللي الكتلة متاعكم ماذا بها لو كان يتم تنقيحها في القانون الحالي؟ احنا من يوم التعثر في حكومة السيد الحبيب الجملي قدمت حركة النهضة مبادرة تشريعية في القانون الانتخابي فقط على العتبة، إضافة عتبة ب5%، بدل أنه القانون الحالي المطبق ليس في عتبة. ولكن لما وصلت فيها عتبة إلى ب3% حاليا؟ لا، ليس هناك عتبة. العتبة في المحلية. التمويل. هذيك للمحلية هذيك. أما حتى الانتخابات التشريعية لا وجود لعتبة. لا وجود لعتبة. قلت فيه عتبة للتمويل، لإعادة المصاريف، بينما ما فماش بالحصول على مقاعد، ما فماش عتبة. قدمنا هذا المقترح، ولما وصل الإجازة العامة كان هناك توافق واسع تقريب بين كل الكتل على ضرورة إرجاء النظر في هذا القانون حتى تكون هناك تعديلا شاملا للقانون. صحيح القانون الانتخابي مثل ما ذكرنا الدستور سابقا فيه بعض الثغرات وعدة أطراف متداخلة ولها رأي مهم، هيئة الانتخابات، محكمة المحاسبات، دائرة المحكمة الإدارية، المجتمع المدني، إضافة إلى الأحزاب. لذلك للأسف التزم رؤساء الكتل بضرورة تعديل القانون الانتخابي خلال السنة النيابية الماضية. لم نستطع هذا. أملي أن تبادر الحكومة وأن يبادر السيد الوزير أو الوزيرة، نسيت بالضبط، هو المكلف نعم. بالهيئات الدستورية، رئيس الحكومة إجمالا، ولكن نعم. الوزير الذي يبادر هو الوزير أو الوزيرة المكلفة بالهيئات ونعرف زيادة الدستورية. إنه المبادرات التشريعية ذات الأولوية هي مبادرات تصدر عن مؤسسة رئاسة الجمهورية. فهل في الكواليس في التحضير توا هناك مشروع لمبادرة لتنقيح القانون الانتخابي صادرة عن رئاسة الجمهورية؟ ونعرف أنه الرئيس قيس سعيد عنده تصور آخر للانتخابات ولمنظومة الحكم في بلادنا. فيما أعلم أنه لم يتوصل مجلس نواب الشعب بأي مبادرة تشريعية. على لا الجانب شك الرسمي. نعلم أن السيد رئيس الجمهورية في أكثر من مناسبة ذكر أن له رؤية في القانون الانتخابي، رؤية غير واضحة، ولكن أهم فيها هي على الأفراد، اقتراع على الأفراد. ولكن اقتراع على الأفراد رو فيه عدة طرق والكيفيات، وبالتالي نحن ننتظر إن بادرت رئاسة الجمهورية بإرسال مبادرة تشريعية لتعديل ككتلة أولى في مجلس النواب. هل هناك تشاور في الموضوع هذا مع مؤسسة رئاسة الجمهورية؟ لا وجود لأي تشاور مع مؤسسة رئاسة الجمهورية فيما يتعلق بتعديل القانون الانتخابي. ولكن نعم. أنا أغتنم وجودي في هذه الإذاعة لأوجه دعوة كما قلت للسيد رئيس الحكومة وللوزير المكلف بالهيئات الدستورية بالإسراع في جمع مختلف الأطراف المتدخلة
في القانون الانتخابي من أجل تقديم مبادرة تشريعية في أقرب وقت للمجلس بعد الاستماع كما قلت لمختلف هذه الأطراف التي لها القدرة. يمكن للنواب 10 نواب أن يقدموا مبادرة تشريعية، ولكن مهما قدمها النواب لن تكون شاملة لعمل يمكن أن تقوم به الحكومة. وأملي أن يلتزم مجلس نواب الشعب بالمصادقة على القانون الانتخابي خلال هذه السنة النيابية. في دقيقة أيمن. معذرة، ملامح القانون الانتخابي ما زال سابقة لأوانها. حتى نحن في كتلة حركة النهضة الهدف الأساسي نريد قانون انتخابي يبعدنا ما استطعنا عن التشتت وييسر ظهور أغلبية يمكن أن تحكم. الصيغ متعددة وسنتناقش فيها مع مختلف الأطراف من أجل اختيار الأفضل والذي ييسر هذا الهدف. علما أنه منذ أسابيع قليلة فقط كنا نتحدث على سيناريو حل مجلس النواب وإعادة الانتخابات. لو كان مشينا في السيناريو هذاك بأي قوانين لعبة سياسية باش تكون الانتخابات أكيد بالقانون السابق اللي باش يؤدي لحظة أيمن نعطيك كلمة اللي باش يؤدي إلى مشهد يشبه كثيرا ما موجود حاليا تحت قبة البرلمان. ليك الكلمة أيمن. فقط حبيت نذكر للسيد رئيس الجمهورية عنده ديجا قانون كان صوت عليه المجلس السابق ولم يستطع السيد الرئيس المرحوم الباجي قايد السبسي التوقيع عليه ربما لأنه أقعده المرض. فأنا الحقيقة من الأشياء اللي مانيش فاهمهم في تونس لماذا لم يبادر رئيس الجمهورية الحالي بعد تقريبا 10 شهور من توليه منصبه التوقيع على ذلك القانون اللي أعمل المسار كامل متاع التشريع، والمفروض أنه يوقع عليه وينتهي الموضوع. على الأقل ينتهي مؤقتا. على الأقل ينتهي مؤقتا. تحبوا بعدين نعاودوا نقحوا القانون اللي صار، لأنه إذا كان هكا معناها ثم حاجة مش فاهمها. كيف يمكن أنه المجلس التشريعي يصوت ويقر ويشرع لقانون ثم يبقى معلق بين السماء والأرض لدى رئيس الجمهورية؟ للأسف هذه من الأخطاء التي يعتبرها في المشهد السياسي التونسي، والخطأ يعود أولا للسيد الباجي قايد السبسي رحمه الله. كان عليه أن يختم، ما عندوش الفرصة باش يدافع على ولكن روحه. في تلك الفترة التبرير الذي قدم لم يكن لأنه مقعد عن المرض، قيل أنه رفض ختم القانون. وأنا أستبعد شخصيا، الرجل بين يدي ربه رحمه الله، وأنا أستبعد شخصيا أن السيد الباجي قايد السبسي رحمه الله يكون قد رفض التوقيع على ختم قانون وهو ملزم بذلك دستوريا. السيد قيس سعيد رفض بتعلة أن هذا القانون مهجور. أنا لم أتبنى وغير مقتنع بهذا التبرير، ولكن هذا التبرير لما سئل هذا التبرير الرسمي الذي قدمه. ولكن مهما كان هذا التبرير لست مقتنعا به، ولكن أحسب أنه ما زال عندنا الوقت وينبغي في أقرب وقت ممكن أن نتنادى جميعا من أجل تغيير هذا القانون، سواء كان بمبادرة تأتي من رئاسة الجمهورية أيا كان مضمونها سنتفاعل معها، أو من الحكومة، أو في نهاية المطاف ربما من بعض الكتل داخل مجلس نواب الشعب لو تلكأت أو تقاعست رئاسة الجمهورية ورئاسة الحكومة في تقديم هذا المشروع. نمشيو الملف الثاني سيد النائب، وأنت نائب عن تونسيين بالخارج دائرة فرنسا 2. أصابع الاتهام توجه للتونسيين المقيمين بالخارج اللي رجعوا في الصيف وما التزموش بالحجر الصحي وهم المسبب رقم 1 للموجة الثانية هذه من الكوفيد، لأنه نعرف أن المؤسسات السياحية والسياح كانوا داخل النزل ما خرجوش للأعراس وللمناسبات والغيره، وبالتالي توجه أصابع الاتهام مباشرة للتونسي المقيم بالخارج اللي عدى عطلته في تونس. تعليقك؟ أنا ما عنديش إحصاء دقيق هل أن المتسببين الرئيسيين هم التونسيين بالخارج أغلب الحالات كانت وافدة في البداية، ولكن أنه فما بعض الحالات وفما من لم يلتزم، هذا موجود. وأنا نعرف معناها حالات حتى شخصيا للأسف لم يلتزموا وكان عليهم الالتزام للإجراءات التي حددتها الدولة التونسية. وبالتالي لا أستسيغ هذا الخطاب لتحميل جهة معينة كافة تبعات هذا الوباء لا قدر الله. التوانسة من الجايين من الخارج لم يلتزموا بالإجراءات، وعدد كبير من التوانسة في الداخل لم يلتزموا والآن ما زالوا مترددين في الالتزام بهذه الإجراءات. وبالتالي لا يمكن أن نحمل جهة، وإحنا الحكومة عندما اتخذت قرارا بفتح الحدود في آخر شهر جوان
أساسا حتى تسمح للتونسيين بالخارج باش يدخلوا شوية عملة في الدورة الاقتصادية اللي تعرفوا معناها. أنا استمعت منذ يومين أو ثلاثة أنه تراجعت نسبة المداخيل السياحية ب 64%، وهذا كارثة اقتصادية ليس فقط على أصحاب معناها محلات متاع السياحة والفنادق وغيرها، ولكن لشريحة كبيرة ممن في أعمال مباشرة في السياحة أو في أعمال غير مباشرة. وينبغي أن نتعاون جميعا سواء كان التونسيين بالخارج، وأحسب أن مستعدون لذلك من أجل الخروج من هذه الوضعية. من النقاط الأخرى اللي تتقال على التونسيين المقيمين بالخارج إن هو تمثيليتهم كبيرة في مجلس النواب، وال 33 دائرة الانتخابية تعطي أفضلية وتمثيلية أكبر للتونسي المقيم في الخارج مقارنة بالدوائر الموجودة داخل أرض الوطن، خصوصا أنه التونسي المقيم في الخارج ما هوش قاعد يباشر ما هوش قاعد عايش في تونس، يعني ما عندوش علاقة مباشرة بالقوانين اللي قاعد يصن فيها المجلس. تعليق؟ لا، أولا مش صحيح أنه لم يقع أي تمثيل بمعنى التمثيل لدوائر التونسيين في الخارج. القانون يقول أنه على كل 60,000 تونسي فما مقعد، هذا القانون. وإذا كان تكون حتى 35,000 يعطوه مقعد، وهذا يسمى تمثيل. في الدوائر في الخارج مش ثماش حتى دائرة فيها تمثيل. مثال ألمانيا عندما أجرت الانتخابات فيها 80,000 تونسي عندها مقعد واحد، ولكن إقبال التونسيين على الاقتراع هذا موضوع ثاني. بالتالي التمثيلية بمعنى أنه حسب القانون الانتخابي القاعدة هي نفسها نعم. في الداخل وفي الخارج. مساهمة التوانسة ونسبة مشاركة التوانسة في الانتخابات أقل من الداخل ولا شك لأسباب عديدة. تعلم أنه فما بعض الدول لم تسمح لهيئة الانتخابات بإجراء مراكز اقتراع خارج دوائر القنصلية، وبالتالي معناه ما تنتظريش من تونسي أن يتنقل 500 ولا 1000 كيلومتر من أجل أن يدلي بصوته. هذا غير ممكن. ما نجاعة التمثيلية البرلمانية للتونسيين في الخارج إذا كان الإقبال جد محتشم؟ لا، هو الجد إذا كان ناخذه بالنسبة المئوية حتى في الداخل جد محتشم، وبالتالي لا يمكن أن نتعلل بأن النسبة قليلة فبالتالي ننقص في عدد معناها المقاعد. النسبة للأسف وهذه المشاركة في الانتخابات فما عزوف في الداخل وفي الخارج لأسباب متعددة. النظام القادم ينجم يكون فما مراجعة لتمثيلية التونسيين في الخارج؟ النظام الانتخابي ثم أنه مقترح. أنا أذكر جيدا أنه هيئة الانتخابات سابقا قدمت مقترح. نعم. كانت تقول أنه نبقي على الداخل نفس النسبة 1 على 60,000، وبينما في الخارج كان عندها فكرة أنه كل الخارج يكون دائرة واحدة وربما بنفس عدد المقاعد. وبالتالي هذه خاضعة لنقاشات مجلس نواب الشعب لاحقا كيفية الدوائر إن كان على الأفراد أو على القائمات. وفي نفس الوقت الدوائر هل سنبقي 1 على 60,000 أم يولي 1 على 70,000 ولا 1 على 50,000؟ كل هذه خاضعة وإجراءات ضمن القانون الانتخابي نتوافق عليه. مهم أيضا التفكير في عدد النواب. 10 ثواني ما زلت 217 ربما برشا على تونس. كل البلدان اللي عندها نفس عدد السكان التونسيين الديمقراطية، هولندا مثلا عندها أقل من 150. أنا متفق معك دكتور أيمن، على الأقل إذا كان إمكانية التنقيص في الأعداد راهو صعب. متأكد أن تأخذ أي ولاية في تونس قل لهم عندكم 5 مقاعد باش نرجعوهم 4 وكيف ردة الفعل، ولكن ثم البعض من يقترح الزيادة في عدد النواب، وأنا شخصيا ضد الزيادة. الآن عندنا 1 على 60,000 يمكن نجعلها 1 على 70,000، لأنه إذا أبقينا قاعدة 1 على 60,000 فما بعض الدوائر أذكر جيدا مثال دائرة سوسة وبن عروس مش تزيدها نائب آخر. وبالتالي أنا مع أنه الزيادة بمعنى أنه تزيد في عدد السكان التي تقتضي مقعدا واحدا، وليس الزيادة في عدد النواب. حتى المجلس نواب الشعب وبناية مجلس نواب الشعب لا تتسع لأكثر هذا العدد، بل هذا العدد يعتبر كثير. ما زال الحديث باش يتناولوه بالنقاش أكيد تحت قبة البرلمان خلال مناقشة مشاريع القوانين اللي باش تكون متعلقة بالقانون الانتخابي، على أمل أنه ترسى محكمة دستورية وهيئات دستورية في أقرب الأجال. ليك الشكر سيدي النائب سيناجي جمل، نائب عن كتلة حزب حركة تونس، نائب
نائب عن حزب حركة النهضة، وأيضا التونسية. نعم الدكتور أيمن البهنمي المحلل والمعلق والأستاذ بالجامعة التونسية. شكرا لكل من نسق حصتنا اليوم، سمير فرشيشي، أنيس نوريمي، شاكر بن بالقاسم، ولسعد أشبيل في الإشراف التقني، عليا قادري تواصلت معكم من نص النهار حتى الساعة 1 بعد الظهر. إلى أن ألقاكم في الأسبوع القادم، لكم مني أجمل التحيات وإلى اللقاء. من 38 بدينا تسمعونا ونسمعكم، واليوم تشوف